يا شوارع تافية مريض ومرضي ما تكون كان انت ليه شافية. كوكو البنات، على سلامتكم، مرحبا بكم، اهلين وسهلين ومرحبتين بكم على قناتي عنبر الليل. اليوم كما كل مره فرحانه برشا نرجعوا بفيديو جديده، والفيديو نتاع اليوم كما ريتوا على التيتر اون فا اكسبلوري مع بعضنا باش نعملوا اون بروميير امبرسيون على منتوج تونسي ولا بلوتو دو برودوي تونيزيان qui viennent d'être lancés sur le marché, de nouveau-nés de chez Lella اللي هما دو برودوي تان. qu'il s'agit d'un fond de teint et d'un concealer مازالوا جدد كما تراو فيهم بالباكاجينغ نتاعهم، وتعرفوني ديما نحب نجرب معاكم لي نوفو برودوي، وتعرفوني نحب لي برودوي توانسه. وكيف يبدا منتوج تونسي باهي ماذا بينا ندعموه ونشجعوه، خاطر كل منتوج تونسي انت تشريه راك تدعم في معمل تونسي وفي خدامه تونسيه، وكل خدام تونسي يخدم على عيله اذا مش اكثر عائلات توانسه، وسورتو في الظروف الصعيبه نتاع بلادنا تو كما يقولوا الناس بكري وكلامهم الكل ذهب، الماء اللي ماشي للسدره الزيتونه اولى بيه. دونك كيف نلقاو منتوج تونسي باهي فيه توت لي كاليتي وفيه تو لي افونتاج دان بون برودوي، ما نجمو نكونوا كان فرحانين. ودونك اليوم المنتوج يجينا من عند للا لو فون دو تان والكونسيلر الجديد نتاعهم، فون دو تان سو فورم دو توب. اما من هنا سي ان فلاكون بومب، يعني توب وبومب ديزاين مزيان، ولو كونسيلر هذايا سو فورم دو توب ما نعرفش كيفاش يتحل. بيان سور انا خديتهم من grande surface, il n'y a pas de testeur, donc انا قربت le maximum avec ma carnation مع tous les tubes اللي موجودين، قربت هكا le maximum للكونسيلر وللفونديشن. ودي حاجه ما ننصحكمش بها خاطر نجم تغلط على الاخر، انا جست حابين نجرب معاكم لو برودوي. بيان سور انت كانك في العاصمه ولا دو باساج في العاصمه تنجم تلقى لي برودوي هذوما في لي بوتيك للا واحد يظهر في النصر والاخر في العوينه، تلقى الاسوام ارفق وتلقى لو شوا الكل وتلقى لي تيستور الكل. سي سكي مانك في لي غراند سيرفاس، وماذا بينا لي بريزونطوار نتاع للا في لي غراند سيرفاس يوفروا الشيء هذايا، خاطر كوميم ان فون دو تان تو بوزوان معناها دو بلوس دو بريسيزيون، معناها تحب حاجه تمشي مع الكارناسيون نتاعك، والكونسيلر زاده ما تكونش بعيد على الكارناسيون نتاعك باش ينجم يعطيك ان بو روندو. دونك انا هذوما شريتهم زوز من مونوبري. هذه في الريفيرونس 20 الفونديشن الفون دو تان مكتوب عليه بالستيلو الخدامه يظهر لي هما اللي كتبوا، والكونسيلر 01. دونك الفون دو تان فيه ان كونتونونس دو 30 مليلتر، والكونسيلر اتوندي ما نعرفش قداش فيه. فوالا دونك 8 مليلتر. الكونسيلر كي تحلو الفاليديتي نتاعو تقعد 36 موا، دونك 3 ans فريمون سي اكسيلون، معناها تخلط تكملوا تكملوا تكملوا. والفون دو تان زاده 36 موا سي اكسيلون، معناها حتى كان كيفي انا ماكش تستعمل في استعمال يومي في الفون دو تان يمشي معاك بالكدا. نجيو تو للبرودوي. شو اسمه البرودوي هذايا؟ الفون دو تان اسمه فول كافر فيتامين او كاموفلاج فلويد فونديشن سوفت مات هيدرا ميك اب. دونك يقول اللي هو فول كافر معناها باش يعطيك ان كاموفلاج باهي وفيه لا فيتامين او، دونك نورمالمون il ne dessèche pas و il nourrit. دونك معناها الحاجه هذه الكومبوزونت هذه اللي زادوها في الفون دو تان حاجه باهيه برشا، لا فيتامين او حاجه باهيه برشا اكسيلونت للبشره. ساعات يبداو دي فون دو تان دو غراند مارك وما فيهمش الكومبوزون هذايا، سي بيان كيز اون بونسي ا لو راجوتي، ويعطيك كيما قال لك سوفت مات هيدرا ميك اب. دونك فوالا il promet انه باش يعطيك هيدراتاسيون ويعطيك ان افي سوفت مات، معناها مش ليفي مات على الاخر اكلي يباس على الوجه ويشد يلصق غادي مات على الاخر. انا جيم با سا الحقيقه كون شي مثلا الانسان عنده فريمون اون اوكازيون ولا باش يعمل شوتينغ ولا باش يعمل حكايه سبيسيال، سينو انا نحب جوست هكايا حاجه تعطي انتا ناتوريل، حاجه هكا فلويد مزيانه تعطيك ان اكلا من غير ما يكون كيف اللي واحد ملبز البلاتخ على وجهه. دونك il promet tout ça. نتعداو تو للكونسيلر. شو يقول اسمه لونج لاستينغ، معناها يبرومي باش يشد مده طويله، واسمه مينرال كونسيلر هاي كافرج هيدرايتنج سيروم كوريكتور بروتكشن. دونك حمايه هيدراتاسيون وكوفرونس و il tient 24 heures. بون جو نسي با انا بطبيعتي ما نقعدش بمكياجي 24 heures و كو ديراج و مينيرال. دونك معناها حتى الكومبوزيسيون نتاعو باهيه
يا باشا. نتعداو ديريكتومون نحلو البرودوي نتاعنا. انا اليوم عندي اون ريونيون، عندي مده ما عملتش ان ماكياج كومبلي، دونك قلت لوكازيون اني جو تيست افيك فو. عندي اون ريونيون افيك دي كونفرير à propos du Covid. Donc voilà, قلت نعمل un petit make-up. انا entre temps juste هكا عملت un léger make-up pour mes yeux. وتو نتعداو للميك-up نتاعنا. دونك حليت الكونسيلر، يجي كيما قلت لكم ان توب ان بلاستيك ويتحل كي من هكا، فيه ان امبو هكا بوينتو. d'accord, c'est pas un embout, c'est un pinceau, c'est une brosse. عرفتوا؟ voilà هكا يطلع نعرش. voilà la consistance و voilà la couleur نتاعو. donc l'applicateur انا عجبني هذا كيما l'applicateur لوفلي اللي استعملته معكم مره في توتو قبل. donc j'aime beaucoup le produit. تحسوا سميك شويه يعني ماهوش ليكيد. on va voir tout ça ensemble. وتو نحلو le fond de teint. هو راهو تلقى مكتوب عليه لو فون دو تان هكا من تالي، مي بيسكو فما عباد كي تشري ما تفيقش قداش نبروه اللي يخدموا في الكروند سيرفاس كتبوا بالستيلو هكاكا. انا جو بريفير لو كان للا ديجا تكتب هي بيدها لو نيميرو هكاكا يبدا فيزيبل، خاطر ساعات يبدا معناها في البريزونطوار معلقين هكاكا كيما انا شريتهم في المونوبري ما يبانش يعني. لو فون دو تان لو ميم ديزاين، ان توب ان بلاستيك، وعندنا لو فلاكون إلي ان بومب هكا، le bouchon il est en pompe. donc نشوفوا مع بعضنا la consistance. voilà donc les هو liquide ou les هو عقد. on va essayer tout ça ensemble. باهي كيما قلت لكم انا عامله شويه جوست ميك اب العنايه، من بعد تو نكملوا au fur et à mesure كي نكمل مكياجي. على وجهي ماني عامله ابسوليومون ريان، لاني عامله كريم هيدراتونت، لاني عامله سيرام، لاني عامله والو كيما يقولوا وخيرنا في الجزائر. وتحيه بربي للمتابعيه الكل وميزابوني من الجزائر زاده، سون نومبروز وديما يبعثوا لي السلام والكل، يعطيهم الصحه. وجو بروفيت دو لوكازيون زاده باش نقول لك كي مازلت ما اشتركتش في قناتي انك تو اكتيف لا كلوش وتشترك وتكون هكاكا من الاولانيين اللي تشوفوا كل فيديو اول ما تطلع. نشد شعري باش ما يقلقنيش. je mets mon serre-tête. نحط لكم ان فون ميوزيكال تونسي، نقعدوا ديما في الجو التونسي نتاعنا بيسكو اون فا تيستي ان برودوي تونيزيان. دونك لو توتو هذايا باش نستعمل لو كيت دو بانسو زاده نتاعي دو شي ليلا، عملت لكم عليه اون ريفيو كومبليت. تلقاو الفيديو en barre d'information نخليوها لكم، سينو تلقاو توت لي فيديو sur ma chaîne. il y en a beaucoup تبارك الله plus qu'une cinquantaine. régalez-vous وتفرجوا في توت لي فيديو اللي فاتوكم. ونتعداو ديريكتومون للابليكاسيون دو فون دو تان والكونسيلر ونرجع نعطيكم مون افي بار لا سويت. بالظلمة تريق ندلة في طريق دربي، سربيني سربي باش ما يحنش قلبي، لاصحاب العلة يا شوارع طافية، مريض ومرضي ما تكون كان انت لي شافية، قلنا علاش تيجي الامواج واسمك صافية، ما زادش فيا اشجعتك الدافية، خليك دافية يا شوارع طافية. باش نبدا نحط بشويه خاطر ما نعرفش معناها الكوفرونس وما نعرفش الكونتيتي اللي لازمتني بيسكو اول مره نستعمل معاكم لو برودوي. سينو كيما قلت لكم لا كونسيستانس ماهوش فلويد وماهوش عاقد ياسر، بين باهيه الكونسيستانس. دونك للبنات اللي لوجوا اون فوفرونس وعندهم دي امبرفكسيون دي بوتون دي سيكاتريس دي تروك هكا اكاشي يساعدهم. بور ما كارناسيون جات بارفيت، ما نعرفش ان شاء الله يظهر لكم البنات في الفيديو. والطيحة تستانس وتقوم تبقى تبيعها في الناس، باش يحاول اللي يعيش اليوم واللي ما يعملناش، كيما تربينا خليه يروح باللي يضيعونا القلب، قلبي شمنسالي ياس جروح، خليت اجرح فيك ما تتقاسي بسوم، معذورنا كي نلوم معذورنا كي نلوم،
اللي تجرح فيك نادي تخاف. البنات كملت l'application تاعي ما نعرفش اسكو ظهر لكم ولا sinon le rendu il est lumineux. عاجبني الحقيقه طلع parfait pour ma carnation pour la couvrance. انا عندي quelques taches من هنا تعرفوهم تو elles sont camouflées. هنا ما عنديش دي بوتون في وجهي مي هكا في الكو عندي هكا دي بتيت بوتون elles sont camouflées complètement. Le rendu il est bien ou il n'est pas brillant du tout donc il est mat كيما هو قال mais soft mat donc معناها ما تحسش اللي حاجه هكا كابسه ولا شحطت لك وجهك. انا pour la petite quantité اللي عملتها ça m'a suffi ما حاجتيش بحاجه اكثر من هكاك. ما عنديش des imperfections اخرين donc j'ai pas besoin de rajouter du produit ou c'est ce que j'aime. انا ما نحبش تلبيز البرودوي وديما نقول لكم mettez le minimum de produit باش يعطيك هكا de la lumière de la bonne mine من غير ما يبدا وجهك فيه l'effet masque. donc انا pour le moment il est parfait pour ma carnation. نفس لوني exactement معناها par hasard هذا le numéro 20 كيما قلت لكم. j'ai pas senti qu'il a desséché معناها ma peau. j'aime bien le rendu مرتاح agréable à porter donc pour le moment que des points positifs. donc j'aime beaucoup le concept de la pompe هذيا. c'est très pratique d'une part في l'utilisation d'autre part في la manipulation du produit. ça permet moins de manipulation donc ça permet moins de transfert de germes. j'aime beaucoup donc on referme. نتعدى تو للكونسيلر. قلت لكم عجبني معناها le concept هذا avec le pinceau intégré فيه donc il suffit انك تنزل. je vais en mettre ان شاء الله يطلع زاد هو باهي مع لوني معناها يمشي معايا je ne sais pas. Le produit في حد ذاته كما قلت لكم ثقيل. انا pour les tâches j'ai pas besoin de rajouter خاطر déjà le fond de teint il a masqué les petites imperfections اللي عندي donc juste je vais rajouter. ولعلمكم راني ما عنديش دي سيرن وفي العاده ما نحبش les concealers ou les anti-cernes اللي بداو ثقال ياسر خاطر j'en ai pas besoin tout simplement. معناها ما نحبش برودوي ثقيل على لي سيرن نتاعي وانا j'ai pas besoin و j'ai pas de cerne. donc pour le moment تحس الكونسيستانس نتاعو ثقيله donc normalement فيه une couvrance importante وباهيه surtout للبنات اللي عندهم لي سيرن. on va voir ça tout de suite ensemble. راني نغزر لهنا البنات راني نغزر للميغوار. كيف كيف اللون جا بيل بوال ماشي مع ما كارناسيون. heureusement حتى انا قعدت ساعه وين نغزر باش نحاول اني نلقى اللون اللي يمشي معايا فوت دو تيستور بيسكو ما لقيتش دونك قعدت نوصفها في بالي. ابليكاسيون فاسيل بنات. Voilà le bnett. Regardez, j'adore. Première impression, j'adore. Je valide complètement les deux produits. Ou je vous rassure, on cite ma je sais pas, une vidéo sponsorisée qui m'a vidéoéti le col. C'est des produits اللي شريتهم من حر مالي. ونسيت à propos باش نقول لكم على les prix. Le fond de teint 20 et quelques أقل من 25, 23, 24, je ne sais pas. وهذيا نسيت 13, 14. ماني سور البنات. نزيد نثبت ونحط لكم لي بري تلقاو سور لا فيديو هكا نحطها لكم ادغوات وغوش ونزيد نحط لكم زاده كل شيء ان بار دانفورماسيون. ديما طلعوا على البار دانفورماسيون. بور لو كونسيلر نرجعوا للسوجي نتاعنا. regardez la lumière. عندي دي تاش هنا نينتي ما قعد منهم حتى شيء. ديجا ازيتي كاموفلي باغ لو فون دو تان دونك بالفون دو تان وحده ما حاجتيش انا بكونسيل معناها وحده كيفي انا ما عندهاش دي سيرن والفون دو تان هذايا وحده تنجم تستعمله من غير ما تستعمل حاجه اخرى. كان عندك دي سيرن برونونسي ولا عندك دي امبيرفكسيون لو كونسيلر هذايا il est top. ما قعدت حتى شيء. regardez de la brillance مش de la brillance de la lumière plutôt sous les yeux. ما قعدت حتى شيء. y a pas d'effet
لي سيرن لا حتى شيء ولو تان يونيفورم. اوروزمون جاو الزوز بارفيت بور ما كارناسيون. دونك كان لون بشرتك كيف لوني انا تاخذ لي ريفيرونس اللي انا خديتهم. افي ايمات في الكونسيلر وفي الفون دو تان افي اغريابل. لا بو اي ريونونت وفما ان اكلا وفما ان اكلا ناتوريل. دونك انت تاو كيف تراني هكا من بعيد ما تقولش اللي انا عامله فون دو تان وسي سكو جيم. انا ما نحبش شكل يبدا ذاها هكا من بعيد هذه عامله فون جيم با دو تو سا. نحب كيف لي لو تان يلي ناتوريل وهذاك اللي خارج. ولي غران ارتيست دو ميك اب في العالم هذاك على شنو يخدموا اك التربيز هذاك ما عندوش حتى بقعه. تو البنات جو في بودري كوميم ان بتي بو في الزون تي نتاعي اللي هي مازالت هكا ساعات مع الطقس السخون هذا ساعات تزيت لي شويه باش نشوف بقيه مانيش مش نعمل له بودر باش نشوف جوستومون بعد نرجع نعطيكم لو كونت روندو اون فان دو جورني باش نقول لكم كيفاش الى تونو نتاعو ليفولوسيون نتاعو اسكو لونو تبدل. نعطيكم تو لي ديتاي كيما العاده. تو جوست مش نكمل لو ميك اب نتاعي ما تفلتوا حتى سكوند من الفيديو وقعدوا معايا للاخر ونكتشفوا مع بعضنا البرودوي هذايا اللي انا بور لو مومون جو سوي شارمي اي جو سوي كونتونت دو سو برودوي اللي منتوج تونسي ويعطيني ان روندو هكا اوسي بو اوسي ناتوريل. هني مش نزيد نقرب لكم ريغاردي وان شاء الله في الفيديو يكون ظاهر لكم. يا ابن الوحش يلي علمتني ما نحلمش ما نطمحش وعلمتني كنت بسمت ما نفرحش. زعما عيبك ولا العيب في اللي ما يصلحش. يانا ما نصلحش في غريق بحري العوامة بقلة ليلي وسهري في الظلمة طريق ندلة في طريق دربي سربيني سربي باش ما يحنش قلبي لاصحاب العلة يا شوارع طافية مريض ومرضي ما تكون كان انت لي شافية قلنا علاش تيجي الامواج واسمك صافية ما زادش فيا اجنحتانك الدافية. Donc voilà les filles, كملت الميك اب نتاعي. لا dernière étape c'était l'étape du rouge à lèvres. عملت زاده un produit de chez Lella حكيت لكم عليه قبل dans une vidéo favori. c'est le crayon هذايا كيسن سمايل un beau nude. هذايا يجي في الريفيرونس 05 يجي un crayon à tailler هكا تستعملوا. tu n'as pas besoin de contour de lèvres. يعطيك cette couleur هذه nude ياسر مزيانه وتخرج لك على اللوك اللي انت تحب عليه وعلى دبشك الكل. دونك نرجعوا on récapitule juste la première impression pour le fond de teint. application facile, rendu naturel, pas d'effet plâtre, il camoufle bien. عندي des taches elles ont disparu. عندي quelques boutons زاده هنا juste معناتها كلي passager يعني j'ai pas de problème de boutons. il les a camouflés زاده. فيه la composition vitamine E excellente. donc pour le moment je ne sens pas elle est ma peau elle est desséchée. وقت اللي عملت الميك اب نتاعي جي جوست بودري لا زون تي هذيا باش نشوف لو روندو نتاعو افيك اي سون بودر. وقبل ما نستعملو ما استعملتش كريم هيدراتونت باش نشوف جوستومون اسكو يليدرات والا يديسيش ويعمل من بعد قشور ويعمل فازات اخرين. من بعد نحكي لكم على ليفولوسيون اي لو روندو وكيفاش يليفولو وتبدلش الكولور نتاعو. سينون design packaging première impression top كل شيء. pour le concealer design avec le pinceau هذيك top. زاده application facile كيما تراو فيه حتى لا يدي او نشاح ولا ساق غادي. في لي سيرن ابليكاسيون فاسيل il n'a pas filé dans les ridules. تنجموا تشوفوا برواحكم regardez effet très naturel éclat في الوجه rendu ياسر مزيان lumineux عجبني avec un effet mat pour les deux. اما مو شكل مات اللي يجمد هكاكا ويخلي لك وجهك فيجي مات جوست معناها il ne brille pas وشد بلاصتو. donc pour le moment je valide complètement. ومن بعد زاده نتلاقاو باش نعملوا ان ديرنيير ابديت للبرودوي هذايا ونعطيكم فيه رايي او فينال معناها باش نشوفوا اون فاليد والا اون فاليد با. وان شاء الله يقعد الميم روندو المزيان هذايا اللي ريتو يكمل يواصل معايا الاخر النهار. وكملوا انتوما زاده واصلوا معايا لاخر الفيديو. كوكو لي في مي ريفوالا. دونك تو خرجت من الريونيون مالوغوزمون الدنيا ظلمت شويه ما حبيت نوريكم لو روندو. تو عندي براتيكمون 5 اور بالميك اب نتاعي
Le fond de teint, il n'a pas bougé, le concealer de même, donc je suis très satisfaite. Après 5 heures, le même rendu, ça n'a pas viré, ça ne s'est pas oxydé. Pour le moment, Zeda, je suis totalement satisfaite et on se retrouve après pour une dernière mise à jour. Donc à tout à l'heure. Bonsoir le bnet, marhaba bikom في troisième et dernière partie de la vidéo d'aujourd'hui qu'on a consacrée la revue ou la première impression des deux nouveaux produits lancés par Lilla, à savoir le fond de teint Heveya Ali Ismo Full Cover Camouflage Fluide Foundation avec la vitamine E, qui est supplémentation en vitamine E, Wiji Kimarito, un tube Haka ou pompe, ou le concealer Mineral Concealer 24 heures, long lasting high coverage de chez Lilla aussi. Les deux produits Hedouma viennent d'être mis sur le marché par la marque tunisienne Lilla dernièrement, de nouveaux bébés lancés par notre marque nationale. Ou l'application Ena استعملت mon Fat Kabuki, le pinceau de chez Lilla Zeda, استعملت mon kit de pinceau Lilla. تنخلي لكم le lien de la vidéo اللي عملتها لكم en barre d'informations. L'application au pinceau elle est super facile, j'imagine Zeda حتى بالéponge elle est aussi facile, وتنجم تكون بالéponge encore plus couvrante. Moi personnellement je ne cherche pas des fonds de teint très couvrants, mais il est top de chez top, donc quelle que soit l'imperfection اللي عندك يردمها ما عادش تظهر complètement. واذا bien sûr تحب اكثر couvrance مني انا كيما قلت لكم تنجم تستعمل l'éponge. وحتى هذايا معناها كم كابوكي il est parfait, استعملته حتى الكونسيلر parfait, يقعد فم le produit. شوفوا حتى معناها sans poudre و il n'a pas bougé, ريتو معناها هذايا بالبلاش والواحد متاخدوش عليه. اما هذا فوالا حتى au niveau du cou قعد ضرب الساق غادي ما تنحاش, vraiment topissime, vraiment une très belle découverte. Donc في première partie وصفت لكم les deux produits de point de vue packaging والكل وريتوني durant l'application, où j'avais une première impression lors de la première application qui était positive. On va وريتكم au bout de 4 heures comment ça a évolué, c'était impeccable, pas d'oxydation, pas de virement de la couleur, tout était parfait. تو pratiquement لي اكثر من 8 سوايع ملي عملت الميك اب وخرجت ورجعت. بيان سور بون الروج على ليفر تنحى خاطر كليت والكل. وتو اون فان دو سواري خليته لو ماكسيموم دو طون عندي دونك بلوس كو 8 heures وانا بيه. جي با في دو روتوش بالكل. وقت لابليكاسيون جي جوست بودري ما زون تي هذه اللي ساعات البغي ان بو فاسيف مع سخان هكا, واليوم نهار سخون في القايله وفي العشيه. سينون بور لو ريست دو مون فيزاج ما عملتش لا بودر, ما عملت حتى شيء. ولور دو لابليكاسيون زاده ما عملتش اون كريم هيدراتونت باش نشوف ليفولوسيون نتاعو, باش نشوف اسكو فيه بالحق ليفي ديدراتاسيون اللي حكى عليه, والا بيسكو فيه ليفي معناها مات هذايا اسكو يشيح البو, سورتو كو انا دي بارتي من وجهي شايحين. بون اون فا فير اون كونكلوزيون, اون ريكاب للي حكينا فيه الكل بالنسبه لليفي نتاعو. انا كما قلت لكم لقيت هذايا من العام مع سخانه والكل يبدا نوع البو نتاعي ميكس, بلايص تلقاهم ان بو غراس, بلايص تلقاهم شايحين. دونك نجم نعطيكم انا في كامل متكامل في الناحيه هذيا, ونجم نقول لكم اللي لي بارتي غراس اللي انا جي بودري كيما تشوفوا فيهم هنا ما زيتوش, قعد غادي الصق. ولي بارتي كو جو ني با بودري اللي هو ما ساج كيف كيف لا زيتو ولا تنحاو. دونك كوتي تونو il est impeccable. Côté couvrance ملي عملت لي تاش هذوكا ou les quelques boutons que j'avais هكا sous le menton, elles ont complètement disparu, ما عادش يظهروا. donc application facile, ou même sans crème hydratante il ne dessèche pas, ما يشققش, il ne vire pas. durant les heures هذوما كيما قلت لكم j'ai pas fait de retouche, même si شويجي ما عملت حتى شيء, ما عملت لي زدت معناها بودر ولا زدت بلاش ولا زدت حتى شيء. اللي تشوفوا فيه ملي خرجت بيه هكاك ابار لو روج à lèvres il a disparu bien sûr. بالنسبه للتونو نتاعو اللي امبيكابل, اللي تشوفوا فيه هنا هكا ان بو بيش هذاك سي لو بلاش وشويه كونتورينغ اللي عملته. دونك هو اون لوي ميم لو فون دو تان il n'a pas viré. وتنجموا تاكدوا من الحكايه هذه من البلايص هذوما اللي ما فيهمش بلاش والكل, وكيما تراو فيه فوالا il
il n'a pas viré كيما انا عملته كيما قاعد. دونك en résumé il n'a pas bougé, il n'a pas viré، معناها ما تبدلش اللون نتاعو، ما فماش اوكسيداسيون كيما تراو فيا انا. فريمون نعطيكم كل شيء، نعطيكم الصحيح وان ديري انتم قاعدين معايا هكا مع بعضنا نعملوا في الميك اب. Plus que 8 heures c'est une bonne période باش tu testes bien ton fond de teint. Bien sûr 8 heures ça couvre largement une soirée كان باش تعمل maquillage de soirée ou la journée زاده. Je suis ravie de ces deux produits. Pourtant انا كي خديتهم il n'y avait pas de testeur donc هكاك قربت هكاك خديت في المهموطه. tenue باهيه، application facile، évolution باهيه، il tient bon والeffet مات نتاعو ماهوش اكل مات اللي من بعد يولي لك وجهك فيجي، حتى كيف تتحرك هكا ولا تتبسم يوليو هكا شقوق. با دي تو هاكم تراو وكليت وكل شيء وسنا با بوجي وضحكت وحكيت وحطيت لو ماسك ونحيت. دونك il n'a pas bougé vraiment. انا je suis ravie. regardez كل شيء قاعد en place. pour le concealer من الكونسيستانس نتاع البرودوي تفهم اللي فما une haute couvrance ماهوش سيل دونك عاقد شويه. ماذا بيك كيف تخدموا تعمل هيدراتاسيون للكونتور دو لوي نتاعك كانك عندك ان كونتور ديسيشي ولا عندك اون بو معناها بارتيكوليرمون سيش. ان بلوس كيف تحطوا ما تخليهش ياسر معناها ديريكتومون اخدموا خاطر الكونسيستانس نتاعو ثقيله عاقده باش ما يشيحلكش. ابليكاسيون فاسيل ما تقعد حتى تاش كيما ريتوه فوالا. il ne file pas. انا بيان سور عامله دي سوان لوجهي دونك وجهي اللي تري بيان هيدراتي. دونك اذا انت عندك بوسيش كيما قلت لك والا عندك ان كونتور سنسيبل بارتيكوليرمون سيك اعملوا هيدراتاسيون قبل ما تعمل هذايا خاطر هذايا فريمون il est consistant. donc ننصح بيه فريمون هذايا pour un maquillage de soirée c'est très bien. pour les filles qui ont des cernes et qui ont du mal à les cacher زاد ننصح بيه بالكدا. ce petit tube هذايا il est top de point de vue la composition خاطر composition minérale bien sûr ديما تكون خير بالنسبه للبو. de point de vue couvrance il est très couvrant بالنسبه للبنات اللي عندهم دي سيرن والكل ولا عندهم دي غراند تاش. اما كيما قلت لكم فيه بيان هيدراتي خاطر هو ثقيل باش ما يعملكش معناتها ما يسيلكش دون لي ريدول ويعمل لك هكا دي ريد وحكايات. كيما اي كونسيلر يبدا معناها ثقيل وفيه اون اوت كوفرونس حاجه طبيعيه يعني خاطر ما تنجمش انت ان كونسيلر يبدا خفيف على الاخر ولا ليكيد على الاخر وتحبوا يغطي لك دي سيرن بلوتي ولا برونونسي هكا من هنا ولا موف معناها سي امبوسيبل. لازم اون ماتيير تكون خشينه والماتيير هذيك باش تكون خشينه ما يجيش جلده تبدا شايحه تحتها. فو بيان هيدراتي وتخدموا ديريكتومون ما تخليهش يشيح باش ما يشيحلكش هكاكا وتولي ما عادش تنجم تخدموا. كيما ريتوني من قبيله ديريكتومون عملت ديريكتومون جي تابوتي كل شيء. ريغاردي تراشي في تاش ريان نينتي فريمون توب. وهذاك انا حاط عليه هنا الهايلايتر من فم il n'a pas bougé je vous jure. هذايا il vaut la peine باش حتى كان كيفي ما عندكش دي سيرن ولا حاجه تجيك ديما لوكازيون انك عندك ماكياج دو سواري عندك حكايه عندك ماكياج دو فيت عندك مارياج عندك حاجه بارتيكولير تحب تزيد تضوي وتعمل ان ماكياج هكا برونونسي. دونك هذايا ننصحكم بيه سون فوت. والفون دو تان زاده فريمون اون تري بيل ديكوفيرت كونسيستانس توني كوفرانس وننصح بيهم بور تو تيب دو بو معناها فريمون تو تيب دو بو. كانك بو غراس ما عندك حتى قلق خاطر لي في نتاعو مات وكانك بو سيج زاده ما عندك حتى قلق خاطر يتفي مات مي سوفت يعني ماهوش مش يشيح لك هيك. ترى انا البو نتاعي معناها ما عملتش اون كريم هيدراتونت دابيتود ديما ما نختارش لا كريم هيدراتونت لكن اليوم اكسبسيونيلمون بور فير سو بروميير تيست قلت مانيش باش نعمل اون كريم هيدراتونت باش نشوف معناها ليفي ناتوريل نتاعو باش نشوف ليدراتاسيون نتاعو كيما حكى عليها ولا et il a bien tenu ses promesses. donc pour moi les deux produits هذوما ils sont top ou en plus marque تونسيه et cerise sur le gâteau زاده prix raisonnable على الاخر. un fond de teint pour moins de 25 dinars و disponible وتلقاه partout في les grandes surfaces الكل. انا عندي انا هذايا فريمون دو شي ليلا une belle découverte ويعطيهم الصحه في النوفو برودوي هذايا فريمون تحس اللي فما ايفولوشن دو بوين دو فيو كاليتي دو برودوي. بور لو كونسيلر زاده ريتوني انا في دي توتو اخرين كنت نستعمل هذاك لو كونسيلر ستيك مي هذاك الكوفرونس
نتاعو ليجير ا موين، وانا هذيك معناتها ما نستحقش اكثر من هكاك بور تو لي جور خاطر جي با دو سيرن. هذايا الي بوكو بلو كوفرون باش نكمل زيد انا نستعمله او فور اي مزور باش نزيد نشوف معناها التوني نتاعهم ونزيد نشوف معناها ليفولوسيون نتاعهم اكثر واكثر خاطر هذه سي اون بروميير امبرسيون. فوالا البنات سيتي تو بور نوتر فيديو. حكينا اليوم على لي دو برودوي هذوما تان دو شي ليلا لو فون دو تان اي لو كونسيلر. حكينا من الجوانب الكل كي بروميير ريفيو كي بروميير امبرسيون. عطيتكم رايي بكل صراحه وريتوا معايا زاد انتوما en direct le rendu que ça donne من l'application l'évolution تاو après معناتها des heures et des heures ça n'a pas bougé وعجبني برشا le rendu. وكما جيتش تاو معناها en fin de journée و je vais me démaquiller راني مازلت نجم نزيد نقعد بيه خاطر ما تبدلش. ان شاء الله عجبتكم وحصلت لكم الافاده ونتلاقاو في فيديو جديده على قريب ان شاء الله كان ربي عطانا عمر. وانا كما العاده نقول لكم نحبكم برشا ونبوسكم برشا.